ميدو، بص انت ايدك فاضيه كده، شكلك ما جبتش هديه لانكل عادل. ايه رايك تاخدنا معاك وادينا اهو بشكل العلب الملفوفه، اخضر واصفر. بص الفيونكه، بص ايه رايك؟ لا خالص، انا معايا سجرتين. سجرتين ايه؟ سجرتين ملفوفين جايبهم معايا. ايوه، تعمل بيهم ايه؟ هعمل بيهم دماغ في الحفله. انت عبيط يا ميدو. لا خالص. لا شكلك عبيط. لا بس تصدقي احنا ما خدناش بالنا ازاي ان هو شكله حفله فعلا. جرافتته حفله، جزمته حفله، هو على بعضه شكله حفله. بس صوته جاب لي قفله. عندي فكره. طيب ايه؟ تلفي لي سجارتين يا طنط. طنط الهي تتنطط من بعد فقدان نفسك لعينك. انا يا بعيد بعرف الف ورق الكرنب. طب وانت يا طنط؟ الهي عشر عفاريت لما ينططوك يا حيوان، انا اخري الف ورق خس. ممكن بقى انت تلف يا ميدو؟ اوقف كده، لف. هتلف بقى من الباب كده، اول ما لف يقابلك هتلاقي انك العادي. اتكل على الله. الاشكال دي اللي سدت نفسي عن الدنيا يا اختي. وانا اللي كنت مفكره دعوتي اتجازت. اه وانتي فالحه بس قال ميدو ياخدنا في ايده، ميدو ياخدنا في ايده. خلاص قفشت في بقك، ميدو ياخدنا في ايده. ياخدنا في ايده. طلع ميدو خالص. خد السيجارتين. انا هفتح المره دي. اه انا فتحت الباب المره اللي فاتت. حاضر. دور عليك. حاضر. على فكره لو راجل افتحي له على طول، مفيش كلام. يا عمارة محترمة، مين الراجل لسه نازل من عندكم دلوقتي؟ تقصد ميدو اللي كان هياخدنا في ايده؟ لا قصدك ميدو اللي مرضيش ياخدنا في ايده. نتفحه لو شفناه. انت قصدك اللي هو كان قاعد هنا من شويه؟ ايوه بالظبط. ما جاش. القطعيه مبادله سودا بتاعت الحفلات. ايوه ما شفناهوش. الله، الحفله جت عندنا. ايه اللي بيحصل ده؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ امي انت مين؟ انا صاحب ميدو. اه ميدو اللي كان هياخدنا في ايده. لا ميدو اللي ما رضيش ياخدنا في ايده. عايز ايه؟ ميدو بيمسي وبعت لكم السيجارتين دول. وانت بقى مين؟ انا ليدو. ليدو؟ طب ممكن تاخدنا في ايده؟ والله هي السيجارتين ميدو محلفني. معلش عشان انا بتوه منكم. انت قلت لي انت مين؟ انا ليدو صاحب ميدو. ربنا يزيدك ويزيده. ممكن بقى تاخد اللي في ايده تديه لميدو عشان ده ما يلزمنيش احنا واختي افتكار. ميدو يزعل. ما يولع. تعال خد اخوخه. ايوه بردنا سجارتين يقليل الادب. إيه يا سافل، شايفه يا افتكار؟ ميدو دي كانت سيمه وخلصت. خلاص ثانية واحدة. بره بره بره. ايه السبب اللي بيحصل لنا ده كله؟ السبب انا عملت لك حاجه دلوقتي؟ سبب ابتكار. والله العظيم انا بجيت جنبك. انا ما تنزعليش مني. انا حرام عليك يا ابتكار. بس من زعلي من حريتي. كل شويه تتهميني، كل شويه تتهميني. انت سامحيني. مش مشكلتي ان انا بدور على عريس. خلاص بقى مش مشكلتي. ما تنزعليش علي المويه. حرام عليكي. كل واحده تدور بطريقتها بقى على عريس بقى. حرام حرام. ده انا عامله تسريحه 2 كيلو فوق مش قادره.